صباح الخير. راح نديرو الفيديو هذا اليوم، نخرجوا شوية على la mécanique. من بعد شوية على la mécanique جاتني واحد la voiture عجبتني والله غير ما شاء الله. سيد مركب la tablette، هي la voiture Access، فيها clim manuelle وفيها plutôt clim ordinaire normale، ماشي manuelle، plutôt ما نغلطوش في les termes، clim ordinaire normale وفيها deux vitres électriques، يعيطوا لها Access. دار لها mini chaîne، دار لها mini chaîne، والله غير ما شاء الله، ربي يبقي السر ان شاء الله. دقيقة نقصولو باش تسمعوني مليح. دار لها mini chaîne، والله غير عجبتني، ربي يبارك ان شاء الله. تبان l'origine، تبان خير من l'origine كاع. عندي وحده لهنا Access، ها شوفوا même ال caméra de recul تاعها ولا غير شابه، فيها les commandes تاع واسمو. شوفوا ها même ال caméra تاعها تخرج كي ال Golf، les quatre paramètres. شوفوا لهنا l'avant، l'arrière، والله غير ما شاء الله، ربي يبارك. كي تشوف طوموبيل هكذايا مولاها تحفة، ça fait plaisir. ما حبيتش نخلط فيها parce que ما نعرف لهاش، بصح باينة بلي فيها plusieurs options كيما هذه. kilométrage يخرج لك لهنا، تقدر ت partager لها la connexion وتشوف كاش عفسه منها DVD كدا. والله غير ربي يبارك، خير من l'origine، عجبتني خير من l'origine. يعني عندي واحدة لهنايا Active، دوك نوريكم mini chaîne تاعها كيفاش جاية و la commande تاع ال poste تمشي فيها كلش، ها تمشي فيها كلش، Bluetooth partager لها واش حبيتها، l'USB فيها. en tous les cas هاي ليك وين يجي l'USB تاعها، ما على باليش. لا لا، ماشي هادية، normalement فيها l'USB بصح aucune idée وين جاي تاعها. هاي ليك، ها شوفوا هذه م révisée. على كل حال السنة مولاي يديها. هاي ليك، هذه l'origine، ها جاية صغيرة les commandes هنايا، بصح الاخرى والله غير عجبتني، ربي يبارك. كيما هذه، ها كيما هذه Active اللي فيها clim هكايا bizone، clim bizone وفيها ربع les vitres électriques، وتلقى فيها normalement ال rabattable، فيها ال rabattable، تلقى فيها ال rabattable، تلقى فيها détecteur arrière. كانت عندي وحده ولا غير نسيت. على كل حال هذه ما فيهاش détecteur arrière، وتلقى فيها ال rabattable، تلقى فيها limitateur régulateur de vitesse. هاوليك لهنا limitateur régulateur de vitesse. هذه يعيطوا Active. راني جاي خو. وهذه Access، هذه اللي ما فيها والو، Access هكذا. Access هذه كانت كيما هذه، هذه كيف كيف Access. هاي لك، ها ال poste تاعها كيف كان مع الاول هكذا. رجع سيد mini chaîne، دار لها هذيك l'écran tactile بال Bluetooth بكلش، والله غير ربي يبارك ان شاء الله، عجبتني، ربي يبارك له ان شاء الله. على كل حال هذه جات على جال révision، هذه كيف كيف révision وهذيك م révisée. خاوتي bonne journée، bonne journée وكثر خيركم، السلام عليكم.